السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم وحلقة جديدة على القناة. ناقص لنا عدد قليل جدا من الحلقات ونخلص الكورس، فلو انت يعني زهقت مني حقك عليا. لو زهقت من المحتوى معلش اتعلم. لو مستمتع فأنا كمان مستمتع بوجودك، تعالي نستمتع بالحلقات اللي جاية دي، لأن أنا بجد بحب جدا محتوى الحلقات دي. من الحاجات اللي أنا لما كنت في الأندر جراد وعرفتها ودرستها وفهمتها، بصراحة كان كمية دوبامين بتخش العقل والدماغ روعة روعة، يعني تحفة. النهاردة هنتكلم عن، خلينا أفكركم في الحلقات اللي فاتت كنا بنتكلم عن إيه. كنا بنتكلم على، شرحنا حاجات كتير جدا. كنا بنتكلم على سيس اكتين إليمنتس والتاتا بوكس والانهانسرز والسايلانسرز، how they work, transcription factors, transcription activators and repressors. واتكلمنا عن الكاب and tails في ال ايوكاريوتيك، واتكلمنا عن الناس اللي اكتشفت الحاجات دي والكيميكالز، ووصلنا هنا عند هو احنا فين. هو احنا في النواة دلوقتي. الترانسكريبشن اتعمل والكاب والتيلز ركبوا، ولكن الخطوة اللي جاية هي خطوة انه الترانسكريبت بتاع الام ار ان اي يطلع بره السيتوبلازم عشان يحصل له ترانسليشن في الايوكاريوتيك. ولكن احنا كنا ادينا الام ار ان اي اللي بيحصل له ترانسكريبشن دون، اديناه اسم قبل كده وقلنا عليه ان هو اماتيور ام ار ان اي او بري ام ار ان اي. هو مش ام ار ان اي جاهز للترانسليشن. ليه مش جاهز للترانسليشن يا محمد؟ هو ده اللي هنتكلم عنه في الاربع حلقات اللي جايه. الحلقه دي والحلقه اللي بعدها هنتكلم على انترودكشن للانترونز، والحلقات التانيين اللي بعدهم هنتكلم عن ازاي الانترونز بيحصل لها ريموفينج، وايه الميكانيزمز اللي الخليه بتستخدمهم للعمليه دي. انا هحاول ابسط الحلقات على قد ما اقدر واحاول ما اطولش وارغي كتير لان انا برغي كتير. طيب، اولا النهارده هنتكلم عن الار ان اي سبلايسنج. لو انتوا فاكرين قبل كده ان احنا ادينا اسم للام ار ان اي سميناه برايمري ام ار ان اي او بري ام ار ان اي. ليه؟ لان هو لسه مش جاهز ان هو يحصل له ترانسليشن، وقلنا انه غالبا الام ار ان اي او البري ام ار ان اي دون حجمه او اللينس بتاعه اطول من الماتيور ام ار ان اي اللي هو هيروح يحصل له ترانسليشن. يعني اول ما الار ان اي بيحصل له ترانسكريبشن بيبقى حجمه اكبر من الار ان اي اللي بنلاقيه في السيتوبلازم وهو بيحصل له ترانسليشن. ليه يا محمد؟ لانه 1977 اتنين باحثين وعلماء كبار جدا، واحد اسمه فيليب شارب والتاني اسمه ريكارد روبرتس، الاتنين نشروا ابحاث بيقولوا فيها انه الانيمال فيروسز او الفيروس بتاع الانيمال، خليني اخد القلم احسن، الانيمال فيروسز بتحتوي على internal يعني sequences، internal يعني داخلية جوه السيكونس، من الاخر كده بالبلدي محشورة في السيكونس، بيسموها intergenic sequences او intergenic nucleotide sequences. الانترنال او الانترجينيك سيكونسز دي مش بيحصل لها انكود فور امينو اسيدز ان ذا فاينل بروتين برودكت. يعني الانترنال سيكونسز اللي موجوده في الجينز بتاعه الانيمال فيروسز ما بيحصل لهاش ترانسليشن ولا بيحصل لها ترانسليشن لامينو اسيدز في النهايه. طبعا الاثنين باحثين الجمال الحلوين دول اخدوا نوبل على الاكتشاف دون، يعني هم اكتشفوا حاجه مهمه جدا. اكتشفوا انه في جزء من الجين، جزء من الترانسكريبت مش بيحصل له ترانسليشن، وسمينا الجزء ده سميناه الانترونز. النون كودينج او الحاجات اللي هم اكتشفوها الانترنال سيكونسز دي اللي هم اكتشفوها 1977 وخدوا نوبل عليها، موجوده في البري ام ار ان اي اللي هو موجود في الهيومن او الموجود في الماميليانز. واكتشفنا انه بما انها مش بيحصل لها ترانسليشن يا محمد، وان هي مش موجوده في الام ار ان اي النهائي، ده معناه ان هو بيحصل لها ريموفينج during ار ان اي بروسيس عشان يطلع لنا الماتيور ام ار ان اي اللي هيحصل له ترانسليشن في السيتوبلازم. اذا القصه باختصار، مجموعه من العلماء اكتشفوا انه في سيكونسز، خليني اشرح لكم الموضوع
ادي الجين اهو. هم اكتشفوا ان في سيكونس في النص كده مش بيحصل له ترانسليشن، ده كده بيتشال، بيتحذف، مش موجود في الترانسكريبت. وقال لك انه السيكونس ده اللي هو اللي على اليمين دون واللي على الشمال ده هيتجمعوا مع بعض توجذر ويروح يحصل لهم ترانسليشن بره في السيتوبلازم. طب واللي في النص ده اسمه internal sequence او intergenic sequence. قال لك دون بيحصل له removing during ال RNA processing، وبعد ما بيحصل له removing التانيين دول بيروح يحصل لهم ترانسليشن في السيتوبلازم. ادي فكره الاربع حلقات بتوعنا، هنتكلم عن هو ده اللي هنتكلم عنه في الحلقات بتاعتنا كلها. طيب احنا اتكلمنا عن انه السيكونسز دي اللي هي بتانترفين او بتبقى انترجينيك سيكونسز بتوين السيكونسز بتاعه الجين، احنا بنسميها انترونز، جايه من كلمه انترجينيك ريجن. طيب ادي الانترونز عرفناها، يبقى السيكونس اهو في اللي في النص دون انترجينيك فسميناها انترون. حلو قوي. طب والتاني اللي هي السيكونس اللي على جنب دي اللي هي ده السيكونس ده والسيكونس ده سميناه ايه؟ سميناه اكزون. جايه من جايه منين؟ جايه من كلمه اكسبريسد ريجن. اللي على اليمين والشمال دول هيروح يتعمل لهم ترانسليشن في السيتوبلازم. اللي في النص ده زي ما احنا شايفين كده هيتشال، هيتحذف، هيتقطع ويتحذف. قال لك ان البروسيس بتاعه الريموفينج اللي هي اللي احنا قلنا هيتشال، بتاعه الريموفينج للانترونز من البري ام ار ان اي، وخد بالك بقى joining together الاكزونز called RNA splicing. يبقى العمليه اللي احنا بنشرحها دي يا شباب اسمها عمليه الار ان اي سبلايسنج، هي بروسيسنج للار ان اي عشان يبقى ماتيور ويروح يحصل له ترانسليشن في السيتوبلازم. احنا حاليا فاميليار مع المصطلحات، انت عارف يعني ايه انترونز، عارف يعني ايه اكزونز، عارف يعني ايه ار ان اي سبلايسنج. والعمليه بتتم كالتالي وهنشرحها بالتفصيل في الحلقتين الاخرين للكورس دون، وهو الميكانيزم. الموضوع بسيط، ادي عندك الاكزونز باللون اللبني والانترونز باللون الاورنج، وادي بعد كده اكزون وبعد كده انترون وبعد كده اكزون وبعد كده انترون وبعد كده اكزون. ده كده بعد الترانسكريبشن. حلو قوي. طيب بعد كده بيحصل، خدناها الحلقه اللي فاتت، الكاب بيحصل له اد، بنضيف الكاب في الناحيه دي اهو. وبعد كده بيتم حذف الانترونز، ويتبقى معانا الاكزونز. ادي اهو سبلايسنج، يقوم مطلع ده ومطلع ده ومطلع ده ويجمعهم مع بعض كده. بص حجمه صغر، حجم الار ان ايه صغر، لان شلنا حاجات منه. انا اسف، دي الانترونز مش الاكزونز المفروض، يعني شلنا حاجات من الام ار ان اي الاساسي اللي حصل له ترانسكريبشن، واتبقى معانا الام ار ان اي اللي هو الماتيور. بعد كده يضيف التيل واصبح معانا ماتيور ام ار ان اي جاهز ان هو يحصل له ترانسليشن في السيتوبلازم. اي ثينك ان هي العمليه حاليا واضحه والموضوع بسيط خالص. عندنا سيكونسز داخليه، السيكونس دي ما بين الاكزونز اسمها انترونز. بنشيل السيكونسز دي عن طريق عمليه اسمها عمليه السبلايسنج، هنشرحها بالتفصيل والميكانيزم بتاعها في الحلقات اللي جايه. وبعد كده بنركب الديل والكاب وبعد كده يصبح ماتشور ام ار ان اي. يبقى عمليه البروسيسنج دي ما هي الا حذف لمنطقه الانترونز. طيب هي الانترونز دي موجوده ازاي يا محمد؟ موجوده فين؟ موجوده بكميه قد ايه؟ حجمها قد ايه؟ ليه الجين كبير؟ ليه الجين حجمه كبير كده؟ هل هي حجم الانترونز كبيره؟ هل هي حجم الاكزونز اكبر؟ ايه اللي بيحصل؟ في الحقيقه انه معظم الدي ان اي سيكونسز اللي موجوده بتحتوي على انترونز. معظم تقريبا الجينز، معظم الدي ان اي سيكونسز اللي فيها جينات طبعا بتحتوي على الانترونز.
وتقريبا حجم البري ام ار ان اي اللي هو حصل له ترانسكريبشن، اول بري ام ار ان بيطلع تقريبا حجمه ممكن يبقى اكبر 3 مرات من اللينس بتاع الماتيور ام ار ان اي، زي ما شفنا هنا كده. ده الحجم الام ار ان اي الاصلي، وفي النهايه ده الحجم النهائي. فحجمه صغر، ممكن يوصل للحجم ده الى انه يبقى اكبر 3 مرات واكثر. على فكره 3 مرات ده يعني افريج، بس ممكن البري ام ار ان اي يبقى حجمه اكبر 3 مرات من الماتيور ام ار ان اي. يعني مثلا عندك مثلا في سكارومايسيس، الله يمسيه بالخير، قسم المايكرو. انا الاسماء دي نسيتها والله، انا بقالي كتير ما بذاكرش مايكرو، انا ماليش في المايكرو خالص. سكارومايسيس، وكويس ان انا فاكر اسمها. دي بتحتوي على جينات فيها انترونز حوالي 200 مثلا 380 من 6000 بيحتوي على انترونز. يعني مش كل الجينات، ولكن عدد كبير جدا من الجينات بيحتوي على انترونز. حلو. لو رحت للهيومن، لو رحت للماميني، هتلاقي تقريبا النسبة أكبر. يعني مثلا في الإنسان الانترونز موجودة حوالي 94% من الجينات، أو الجينات اللي بيحصل لها ترانسليشن للبروتينات، في 94% من الجينات دي بتحتوي على انترونز. يعني تقدر تقول معظم الجينات في الإنسان فيها انترونز لو بتتكلم علينا احنا يعني. وتقريبا ممكن يبقى فيه 9 اكزونز و 8 انترونز. دايما خد بالك من الحته دي، دايما هتلاقي عدد الاكزونز المفروض ان هو اكبر من عدد الانترونز بواحد. ليه؟ لان الانترونز لو جينا بس قسمنا الجين ده كده، هشرحها لك انا ببساطه. ليه عدد الاكزونز بيبقى اكبر؟ ادي ده الاكزون رقم 1، وادي جنبه انترون مفيش، وادي الاكزون رقم 2، وادي جنبه انترون مفيش، وادي الاكزون رقم 3، وادي جنبه انترون مفيش، وادي الاكزون رقم 4. طبعا عشان الانترونز زي ما عرفناها يا حلوين انها internal sequences، فبانها موجوده في النص، فدايما هيبقى على الجنبين في اكزون، على الجنبين كده في اكزون. فالاكزونز اللي على الجنبين دول بيخلونا دايما نقول انه الاكزونز عددها اكبر من الانترونز بواحد. يعني لو في زي ما بنعد هنا، ادي واحد اكزون، ادي 2 اكزون، ادي 3 اكزون، ادي 4 اكزون، 4 اكزونز. تعال بقى نعد الانترونز، ادي 1 انترون، ادي 2 انترون، ادي 3 انترون، بقى عندنا 3 انترونز. اذا دايما غالبا هتلاقي انه عدد الاكزونز اكبر من الانترون بواحد. حلو. بس خلي بالك انا هنا بتكلم على عدد مش الحجم. بمعنى ايه الحجم يا محمد؟ اشرح لك بس خلينا نضيف لك الدنيا. يعني ايه الحجم يا محمد؟ يعني مثلا ليتس ايماجين ده الجين بتاعنا. حلو. ده كده الاكزون رقم 1، وده كده الانترون رقم 1، ده انترون. حلو. كل ده انترون. وبعد كده الاكزون رقم 2، وبعد كده الانترون رقم 2 برضه، وبعد كده الاكزون رقم 3، ده الانترون رقم 2، وده الاكزون رقم 3. خليني بس كده اعلم لك بالاحمر، ده كده اكزون، وده كده اكزون، وده كده اكزون. معانا 3 اكزونز و2 انترون زي ما شرحناها من شويه. ولكن لو بصيت على حجم الانترون تلاقي ان حجمه مثلا الانترون رقم 1 تلاقي حجمه كبير جدا مقارنه اصلا بحجم الاكزونز كلها. يعني ممكن الانترون اللي في النص يبقى بحجم كل الاكزونز، يبقى انترون 1 حجمه واللينس بتاعه اكبر من كل الاكزونز. يبقى اللينس ملوش علاقه بالعدد، دايما عدد الاكزونز هيبقى اكبر من الانترونز بواحد، ولكن اللينس تختلف. يعني تعالى بقى ازوم لك الكلام ده ونوريه لك هنا. بص كده،
بص في الرابت بي جلوبين ده مثلا، تلاقي ان الاكزونز الاولاني اللينس بتاعه 143، والانترون اللي بعده اللينس بتاعه 126، والاكزون اللي بعده اللينس بتاعه 222، والانترون اللي بعده حجمه 580. اذا اللينس حاجه والعدد حاجه، خد بالك من النقطه دي لانه هنجي لها في السلايد اللي جايه. تعال نشوف. اولا زي ما اتفقنا انه في فرق ما بين اللينس ما بين الجين والام ار ان اي اللي هو بعد السبلايسنج. اتفقنا الامر الماتيور ام ار ان اي حجمه اصغر من البري ام ار ان اي او حجمه اصغر من الجين. ليه؟ هنشوف دلوقتي. يعني مثلا على سبيل المثال تقريبا 13% من الكولاجين جين بتحتوي على اكزونز. الاكزونز اللي هي هتبقى ماتيور ام ار ان اي وهيتعمل لها ترانسليشن. طيب خد مثال تاني. 8% بس من الالبومين بتنكود لام ار ان اي. يعني الجين حجمه 100%، 8% منه هيبقى اكزونز. طب والباقي؟ الباقي انترونز. عشان كده شرحت لك الحته بتاعت اللينس. عشان كده لو جينا نبص على برضو جين تاني اسمه ديستروفين. الديستروفين ده اقل من 1% بس اللي هو هيبقى ام ار ان اي ماتيور ام ار ان اي هيروح يتعمل له ترانسليشن. اذا اللينس ملوش علاقه بالعدد. عدد الانترونز اقل من الاكزونز، ولكن ممكن يبقى حجم الانترون اكبر من الاكزون. وتعالى نشوف كذا اكزامبل كده في التيبل اللي عندنا. قال لك مثلا للانسولين حجم الجين اللي هو النون ماتيور ام ار ان اي 1.7، ولكن الام ار ان اي اللي هو هيحصل له ترانسليشن حجمه 0.4. نمبر اوف انترونز 2، نمبر اوف اكزونز هيبقوا 3. ميك سنس. نمبر اوف انترونز 2، نمبر اوف اكزونز هيبقوا 3. وبص كده حجم الجين قد ايه، يعني 0.4 من ال 1.7 هيتعمل لهم بروتين. بص على الكولاجين 38 حجم الجين 38 كيلو بيز بير. حجم الام ار ان اي اللي هيتعمل له ترانسليشن 5.0، يعني تقريبا ربع ايه، ده اقل من التلت، ده اقل من، انت بتتكلم في ايه؟ حجم الجين كبير وحجم الام ار ان اي اللي هيتعمل له ترانسليشن وبالتالي حجم البروتين قليل. جينا نبص على دون الديستروفين ده ذاتس كريزي اللي هو ايه ده؟ حجم الجين كبير جدا 2400 بيز بير، وحجم الام ار ان اي اللي هيطلع منه 17 بيز بير كيلو بيز بير. وحجم الانترونز 79 انترون، حجمهم 99% من الجين انترونز. ذاتس كريزي. ايه كل ده؟ طب ليه في انترونز؟ ليه في انترونز بالحجم دون وفي الاخر بتترمي؟ يعني هل هو اهدار للسيكونسز؟ هل هو اهدار لطاقه الخليه؟ هل الانترونز دي ملهاش لازمه اصلا وبتترمي في الاخر؟ طب ايه لازمتها لما هي اصلا في الاخر بتترمي وحجمها كبير على الفاضي؟ ده يعني الترانسكريبشن ليه يحصل لعدد كبير جدا من السيكونس هيترمي اصلا؟ ليه نتعب الخليه؟ حاجه تضايق يا اخي. هنعرف الحلقه الجايه ليه بنتعب الخليه، هنعرف. في اكسبشنز في الانترونز. في جينات في الهيومن مثلا او في الماميليان ما بيحصلهاش، ما فيهاش انترون. هم 3 حاجات تقريبا. الهيستونز مش بيبقى فيها انترونز. الانترفيرون، انترفيرون الفا، انترفيرون بيتا، انترفيرون جاما، والبروتينز اللي هي ليها علاقه بالاميونو سيستم. يبقى اكسبشنز معظم، يعني بنتكلم ان كل الجينات عندها تقريبا 91% من الجينات عندها انترونز، وفي شويه جينات كده اكسبشنز من ضمنها الهيستونز، من ضمنها انترفيرون، من ضمنها حاجات ليها علاقه بالاميونو سيستم. انا كنت بشرح وبقول ليه كل حجم الانترونز دي واحنا في الاخر هنرميها. يعني الجين دون 99% من الجين انترونز، يعني الترانسكريبشن بيقعد يتعمل ل 99% من مناطق مش هيحصل لها ترانسليشن اصلا، مناطق هتترمي، مناطق هيحصل لها ريموفينج. وبالتالي في الحلقه اللي جايه هنسال سؤال مهم: why do introns exist؟ ليه اصلا الانترونز موجوده؟
لانه طالما هي بتترمي وطالما هي حجمها كبير قوي ومرهقه ومتعبه للخلايا بالمنظر دون، ليه هي موجوده اصلا؟ ليه اتخلقت؟ شكرا، اشوفكم الحلقه الجايه وسلام عليكم.